واشتراك وفعلوا جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد من قناة مرام channel. شو نعمل انا تو؟ يعني امي فضحتنا 3 مرات وفي الشهر ماشية للحرس نطلب بابا خير. شو نعمل تو؟ بالحق نطلبوهم، اول مرة تعملها امي دي الحكاية، نطلبوا فيسا. يا بابا جرينا، امي مشت، تخيل امي مشت الحرس، باش نعمل حتى تو؟ ظهر لي باش تبقى 3 سنين غادي 3 اشهر بنعش. لحظة بنتي، خشوف، لحظة لحظة. يعني امك تو في الحرس، سمعتنا تو طلع بين الصبابة العباد، باش نعملوا تو؟ بس كيف بيه، استناني شوي وبلاش عياط، بلاش عياط، من غير عاد تونجي. باهي بابا، ازرب روحك فيسع بالله. بابا ما مشت الحرس مرة ثلاثة في الشهر هذي. المهم يجي كفلها بالله. يعني بنتي العباد كلها تخدم على روحها وانا مش نكفل في امك، يعني 3 ايام بالشهر وفوق كيك خسارة. المهم بابا اجا فيسع وكفلا. تو ظهر لي كان نمشوا الحرس خير، هوك على الاقل نخلطوا عليهم بعديك. بنتي بنتي، تخيل انا امك في الحرس جارك المرأة المعتوهة هذيك، شو نعمل انا تو؟ شو نعمل؟ شفت، تخيل انا بقيت معاها وتعاركت معاها يعني، وهي عامله كيك، عامله جو، قاعدة فوق الكرسي، اش مازال؟ تي المهم امي هكي لاباس، يعني كافله وتخرجي. يعني تخيل انا تو كرامتي باش تخسر معك المرأة. سامحني، بلاش، شنو التهمة متاعها مرتي؟ يعني التهمة متاع مرتك مسيو اللي هي عملت ازعاج الفياس في هيك المرأة، عملت معاها عركة، فما شكون عمل بيهم شكاية، اما كفاية تخرجوا. باهي تو خير عقلك كيك، يعني انت جاك تدخل الحبس هكا، يعني انت مخلوقة غير عادية. نتمنى هذا يكون لكم زوز درس، يعني خاطركم تقولوا تكاكوا فينا لنا الحرس، ونتمنى انكم تاخذوا تسامحوا باش تتنحى هذه العركة وما عادش تعاركوا، يعني من غير العرك كله. واليوم نحب نستدعكم العشاء بمناسبة التصالح متاعكم، تقبلوا ولا؟ بالطبيعة نقبلوا، انتو نجيكم على عيننا وراسنا ونجيكم ونضيفونا ونقعدوا بحذاكم بالطبيعة العشاء. شو نلبس انا تو زعما؟ يعني نجي العشاء هكاكا وما نعرفش واش نلبس. اوف اوف، ملا حلمة حلمتها. تو جا الليل، خلينا نحضر روحي فيسا. ما طولوا هالدروج، فيسا ننقز. ظهري باش نلبس مريول وسروال ويمكن روبة، منعرفش علاش بعدين ظلمة اصلا. المهم يا مرا، هاي نمشو. يعني نزينا كادوات، يعني بعد ما عملنا عركة. المهم المسامح كريم، هاي نمشو وهاي نمشو. later. سلام monsieur لي، لاباس عليك؟ عندنا برشا ما شفناش بعضنا. نعرف نعرف، الحمد لله، عايشك، الحمد لله. هاي ندخلوا لداخل هاي. السلام، هاي ادخلوا ادخلوا لنا، عندنا برشا كلام باش ناكل داخل. هاي اليوم حبينا نستضيفكم، اي حبينا نستضيفكم على العشاء بتاع تتعشوا معانا. امي نحب نمشي نطلع فوق انا وزينب، المهم باش نكمندو عشانا وباش نبقوا يعني في بيتي الفوق عند داخل، يعني فهمتوا؟ المهم تقلقوش علينا. واو، بيتك محلاها على الاخر، كلها حاجات pick me، يعني فهمت؟ مش عادية الجملة، صح عليك. بيتي انا سقف وقاعة وفرش، هذاك اش موجود. انا ما تعرفنيش عليكم بالقديرة، ونحن نتعرف عليكم اليوم. اي بحق ما تعرفنيش، معرفتنا كانت خايبة من الاول. يعني نسكن بحذاكم، جاركم يعني. اسمي سامي، نسكن بحذاكم. وانا اسمي رحاب، يعني جارتكم غادي، يعني هكا الدار في الدار. ناجية يا ناجية، اجا باش قلنا شنو في العشاء. مدام اليوم عندنا معكرونة، جازوز، مارماريتو، مارينو، يعني كلها مأكل صينية. عندنا اليوم التوفو، عندنا لازانيا، عندنا بيتزا، عندنا كل شيء تحبوه، عندنا زيت شوربة مثلا عباد مقربين نعش، عندنا كل شيء، يعني كسكسي وبريكس. حابين نعملوا ماكلة traditionnelle tunisienne، ان شاء الله تعجبكم. ظهر فيه اليوم عشاء بنين على الاخر، ان شاء الله يعجبكم. قداش باش نشكركم معاك الضيفة هذه متاعكم، وظيفة مش normal راهي عندكم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. بابا بابا. الو، اي هاني جاي فيسع. سامحوني تو باش نخرج، عندي قضية فيسع فيسع تو نرجع فيسع. 2,000 years later. اليوم جبت لكم ضيف جديد باش يعجبكم، جاي من اليابان، هو تعرفوا عليه. امي فاش تعمل هنا؟ يا اخي مش كنت باش تجي الشهر الجاي؟ حتى بنتي ولد فرد حبوسات خالتها جمعة ونهارين وقص كيف ولا.